صباح الخير أيها الأصدقاء المبرمجين. نلتقي من جديد مع دالة تسمى الدالة العشوائية. هذه الدالة لنرى أننا اليوم عندما نستفاد منها إنها دالة range between، نعطي رقم 10 فاصلة منقوطة 100. فإذا إنها في جميع التغييرات، في أي تغيير يحدث بخلية الإكسل تعطينا رقم من يكون بين رقم 10 ورقم 100. وعندما نختار تاريخ نحدد تاريخ 1/1/2016 إلى 15/6/2020. طبعا بدل 10 تم وضع داتا تاريخ معين فاصلة منقوطة داتا تاريخ معين. نلاحظ أن أي عملية تغيير تحدث في خلية الإكسل تعطينا تاريخ من التواريخ. أما الميزة الثالثة وهي عندما نختار محرف معين شير، إنها محرف ونضع الرينج بتوين داخل هذه الدالة ونحدد أننا نريد المحارف ذات الأرقام من 65 إلى 90. فإذا في هذه الحالة يتم وضع هذه الأحرف الخاصة بهذه المحارف. أما عندما نضع أيضا شير ورينج بتوين بين رقم 97 إلى 122 نلاحظ أنها تعطينا أحرف معينة أيضا. لننتقل إلى الملف التنفيذي. فإذا الآن نحن في الملف التنفيذي. عندما نختار أي خلية ونضغط انتر نلاحظ أن الخلايا الخاصة بالدالة المتغير عشوائي تعطينا أرقام جديدة مختلفة عن الأرقام التي كانت موجودة. فإذا نلاحظ أن 65 إلى 90 هي تابعة للأحرف الكبيرة باللغة الإنجليزية، وال97 إلى 122 تابعة للأحرف الصغيرة. انتهت البرمجة لليوم. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة. ومثل العادة أحببت أن نتابع مع بعض ميزة اليوتيوب، أننا عندما نختار الإعدادات في الفيديوهات التي أرسلها يمكن أن نختار إحدى 18 لغة التي يتم ترجمتها، أو نختار الترجمة التلقائية التي تحتوي أكثر من 140 لغة موجودة في اليوتيوب. شكرا لمتابعتكم. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة وجميلة مفيدة لكم ولي، بأمان الله.